عندي حب لهاي الرياضة بطريقة يعني صعب اوصفها، قد ما بتجيب لي سعادة وبتجيب لي راحة بال، وبتساعدني اني اتخلص من كل الطاقة السلبية. بتعرف انا كثير منها، لا صار كثير اشتغل عليها. بس push على your muscles، push على your muscles.